الله الله. المولى النصير العفو القدير اللطيف الخبير الوتر الجميل الحي الستير الكبير المتعال الواحد الحق المبين القوي المتين الحي القيوم العلي العظيم الشكور الحليم الواسع العليم التواب الحكيم الغني الكريم الأحد الصمد القريب المجيب الغفور الودود الولي الحميد الحفيظ المجيد الفتاح الشهيد المقدم المؤخر المليق المقتدر المسعر القابض الباسط الرازق القاهر الديان الشاكر المنان القادر الخلاق المالك الوكيل. الله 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 الله. الرقيب المحسن الحسيب الشافي الرفيق المعطي المقيم السيد الطيب الحكم الأكرم الرازق الرزاق البر الرؤوف الجواد السبوح الوارث الرب الأعلى الإله. الله يا الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الأول الآخر الظاهر الباطن السميع البصير. الله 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 الله. المولى النصير العفو القدير اللطيف الخبير الوتر الجميل الحي الستير الكبير المتعال الواحد الحق المبين القوي المتين الحي القيوم العلي العظيم الشكور الحليم الواسع العليم التواب الحكيم الغني الكريم الأحد الصمد القريب المجيب الغفور الودود الولي الحميد الحفيظ المجيد الفتاح الشهيد المقدم المؤخر المليق المقتدر المسعر القابض الباسط الرازق القاهر الديان
الشاكر المنان القادر الخلاق المالك الوكيل. الله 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 الله. الرقيب المحسن الحسيب الشافي الرفيق المعطي المقيم السيد الطيب الحكم الأكرم الرازق الرزاق البر الرؤوف الجواد السبوح الوارث الرب الأعلى الإله. الله يا الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الأول الآخر الظاهر الباطن السميع البصير. الله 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 الله. المولى النصير العفو القدير اللطيف الخبير الوتر الجميل الحي الستير الكبير المتعال الواحد الحق المبين القوي المتين الحي القيوم العلي العظيم الشكور الحليم الواسع العليم التواب الحكيم الغني الكريم الأحد الصمد القريب المجيب الغفور الودود الولي الحميد الحفيظ المجيد الفتاح الشهيد المقدم المؤخر المليق المقتدر المسعر القابض الباسط الرازق القاهر الديان الشاكر المنان القادر الخلاق المالك الوكيل. الله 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 الله. الرقيب المحسن الحسيب الشافي الرفيق المعطي المقيم السيد الطيب الحكم الأكرم الرازق الرزاق البر الرؤوف الجواد السبوح الوارث الرب الأعلى الإله. الله يا الرحمن الرحيم الملك القدوس
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الأول الآخر الظاهر الباطن السميع البصير الله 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 المولى النصير العفو القدير اللطيف الخبير الوتر الجميل الحي الستير الكبير المتعال الواحد الحق المبين القوي المتين الحي القيوم العلي العظيم الشكور الحليم الواسع العليم التواب الحكيم الغني الكريم الأحد الصمد القريب المجيب الغفور الودود الولي الحميد الحفيظ المجيد الفتاح الشهيد المقدم المؤخر المليق المقتدر المسعر القابض الباسط الرازق القاهر الديان الشاكر المنان القادر الخلاق المالك الوكيل الله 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 الرقيب المحسن الحسيب الشافي الرفيق المعطي المقيم السيد الطيب الحكم الأكرم الرازق الرزاق البر الرؤوف الجواد السبوح الوارث الرب الأعلى الإله الله يا الله يا الله يا الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الأول الآخر الظاهر الباطن السميع البصير الله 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 المولى النصير العفو القدير اللطيف الخبير الوتر الجميل الحي الستير الكبير المتعال الواحد الحق المبين القوي المتين الحي القيوم العلي العظيم الشكور الحليم الواسع العليم التواب الحكيم الغني الكريم
الأحد الصمد القريب المجيب الغفور الودود الولي الحميد الحفيظ المجيد الفتاح الشهيد المقدم المؤخر المليق المقتدر المسعر القابض الباسط الرازق القاهر الديان الشاكر المنان القادر الخلاق المالك الوكيل الله الرقيب المحسن الحسيب الشافي الرفيق المعطي المقيم السيد الطيب الحكم الأكرم الرازق الرزاق البر الرؤوف الجواد السبوح الوارث الرب الأعلى الإله الله يا الله يا الله يا الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الأول الآخر الظاهر الباطن السميع البصير الله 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 المولى النصير العفو القدير اللطيف الخبير الوتر الجميل الحي الستير الكبير المتعال الواحد الحق المبين القوي المتين الحي القيوم العلي العظيم الشكور الحليم الواسع العليم التواب الحكيم الغني الكريم الأحد الصمد القريب المجيب الغفور الودود الولي الحميد الحفيظ المجيد الفتاح الشهيد المقدم المؤخر المليق المقتدر المسعر القابض الباسط الرازق القاهر الديان الشاكر المنان القادر الخلاق المالك الوكيل الله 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 الرقيب المحسن الحسيب الشافي الرفيق المعطي المقيم السيد الطيب الحكم الأكرم الرازق الرزاق البر الرؤوف الجواد السبوح الوارث الرب الأعلى الإله